السلام عليكم خوتي المتابعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان؟ كيف دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ويوم جديد ونهار جديد مع اختكم سناء. كما كتشوفوا هنايا خوتي، جات عندي جارتي قالت لي اجي حلبي لك شوية الزيتون ديال هذا العام. هي هذيك. دابا انايا جيت عندها هنايا للدار ديالها. صافي غنهبطوا هنايا لتحت، كيقولوا لهم الحيط فين عندهم الزيتون. كما كتشوفوا الدنيا هنايا، هذا راه السد الوحدة كيبان من هنايا السد الوحده. الدنيا زوينه، المنظر زوين، منطقة واعرة زوينه، منطقة جبليه. هاد البلاصة خوتي منطقة تافرانت، جماعة تافرانت، عماله اقليم تاونات. كما كتشوفوا خوتي هنايا جارت هنايا زارعه القرعة والسلاوي. هانتوما هنايا هذا السلاوي هنايا دارها كبر الشرف. هذا السلاوي هذا راه تحيدو ترميه. كذا القرعة ديال الطعام الحمراء، وكاين السلاوي صغير كما كتشوفوا. لكن راه فين شفتها صغيرة نايضه، راه هي عندك زوينة هذه. انا كيعجبوني بحال هذا، ها تبارك الله. هذه راه تقرعيهم هذا. عندك هذه، عندك هذه، هادو صغيورين. ها نايض شنو تدخلي؟ نقول له واخا، من حنا فراس نقول لها مزروبه عليها. فين طلعه؟ تبارك الله قريعه. اذا لينا والو مع الشمس، عام زويناتهم. حارة. هذا رقيق واقيلا. ما سقطوش، لكن هذا سقطيته هو رقيق. هذا قال غيجمعوا ويسردوا. الارض حارة. هذا راه شوية ما خصك تمشي لجهة اخرى وتشوف زيتون. حرارة. ثلاثة أخرين من مرة أخرى. تبارك الله. عنده تا هو عنده 5 دراري، هذه عنده معاها 2، الأخرى 3. وكلهم تبارك الله توضحوا خدمة. مع شوية تسمعين النعجات باع ما باع. عطاهم يعلفوا. نعطيهم التبان بعدا، نعطيهم عاد هو الاخراني. الشمس. هذا كيلعب. لكن هذا اللي كيصايبوا به الشطاطه، لا هذا هو الدوم. هذاك قطعتي منه، تعرفي تصايبي الشطابه؟ اي صح. هاي لا لا حامي كيف دابا كنقول ليه بازليك، كنقول ليه بازليك. دوزو نهار زوين يا سنة. خيلو كنا السلام عليكم اخواتي المتابعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيان؟ الامور ديالكم مزيان؟ مرحبا بكم عندي، عند اختكم سناء. كما كتشوفوا هذاك الزيتون اللي قطعت من عند جارتي اللي حلبناه، جات عندي قالت لي اجي قطعي لك شوية الزيتون، حلب لك شوية الزيتون. هي هذيك مشيت معاها لقطنا حلبنا شوية الزيتون، نقولها حلبت عندي حلبي، كنقولها لقطي. المهم هي هذيك. المهم هاد شوية اخر ديال هاد العام. وغاش يتشتت ليا كيما لقد حبه حبه على في الارض. هانتوما هذا خوتي هو الزيتون اللي جبت عند جارتي اللي حلبنا من الشجر، هي هذه. هذا هو الزيتون. غنعزل منه الرقيقة والغليظه وغنصايبو. شكرا خوتي على المتابعة.